هذه الاتفاقيه شراكه اللي تربط ما بين وزاره المكلفه بالمغاربه المقيمين بالخارج وشؤون الهجره وبين الاتحاد الاوروبي ومجلس جهه الشرق، تاتي في واحد الاطار. اولا كون ان المنطقه كتعرف هي اكبر عدد ديال المهاجرين، تقريبا ثلث ديال المهاجرين المقيمين في الخارج وثلاثه ارباع المقيمين في اوروبا هما من جهه الشرق. هي منطقه حدوديه اليوم اللي تعتبر هي منطقه في نفس الوقت كتعرف عبور وتعرف الإقامة وكتعرف التصدير ديال المهاجرين ديال المغرب. ثالث نقطة هي الطريقة اليوم كيفاش الإدماج، ما هي الوسيلة لإدماج هاد المغاربة المقيمين بالخارج. كما ذكرت سابقا في هذه الكلمة ديالنا أن اليوم المغاربة المقيمين في الخارج اليوم أصبحت عندهم واحد الوضعية خاصة، فيهم واحد النوع اليوم اللي أصبح متمركز وأصبح نموذج في بلد الإقامة ديالو. فيه واحد النسبة اللي هي اليوم يشار إليها بالأصابع هي إرهابية، وهذا لا نريده، يعطوا صورة سيئة للمغرب. اليوم هذه الاتفاقية جاءت في هذا الإطار هذا، كيفية الإدماج ديال، كيفية التواصل، كيفية الطرق لمعالجة هذه المشاكل. كما تطرقت في الكلمة قبل، كانت رغم أن الاتحاد الأوروبي والسفارات القنصل على جميع الصعيد الوطني كان فيه يعني بالنسبة للتأشيرة كان واحد يعني شروط تعجيزية، ومع ذلك كانت تعرف هذه المنطقة واحد العدد كبير ديال الهجرة. اليوم رغم أن الشروط التفضيلية للمغاربة ما بقاوش كيجلسوا في أوروبا، يعني المغرب اليوم اشتغل كثير على هذا الشيء هذا. واليوم بهذه الشراكه هذه لا يهمنا المبلغ كما قال السيد الوزير، ولكن هي الطريقه ديال التواصل وتهيئ الظروف الايجابيه للمغاربه للاستثمار في بلادهم وللاستقرار في البلاد ديالهم، وحتى يكونوا صله وصل اللي اليوم هما كيلعبوا دور كبير ما بين المغرب وما بين الدول اللي هما في المهجر ديالهم. الاتفاقيه اللي تم التوقيع عليها اليوم هي اتفاقيه اللي كتهدف للادماج ديال البعد ديال الهجره والتنميه في التخطيط المجالي ديال الجهه الشرقيه. والاحصائيات والوقائع كتبين ان واحد النسبه كبيره ديال الجاليه منحدره من الاقاليم ديال الجهه الشرقيه، كتمثل تقريبا ثلث من مغاربه العالم، واللي عندهم واحد التموقع اللي هو جد مهم، لا على المستوى السياسي في البلدان ديال الإقامة، ولا على المستوى الاقتصادي الرياضي الثقافي ومجموعة ديال المجالات. وحنا في صدد ديال الجهوية الموسعة. الجهة الشرقية عندها واحد الإمكانية اللي هي كبيرة ديال أنها تعبئ هاد الموارد البشرية والموارد العلمية والتقنية. وفي هذا الصدد هاد الاتفاقية توقعت باش أننا نديروا تكوينات ومرافقه ديال المنتخبين ديال الجهه وديال المجالس الاقليميه باش انهم يستوعبوا الاهميه ديال هذا البعد ويمتلكوا الادوات ديال التعبئه وديال الاشتغال وديال التخطيط في المجال ديال البعد ديال الهجره. والتنزيل ديال الدستور، المضامين ديال الدستور والمضامين ديال الميثاق الجماعي الجديد، انه غادي يدار واحد الفضاء، واحد ليسباس ديال التشاور اللي خاص بالموضوع ديال الهجره والتنميه، واللي غادي يكونوا فيه مجموعه ديال الفاعلين على راسهم الجهه والولايه وكذلك الجامعه، بالاضافه للمجتمع المدني وبعض المكونات ديال التنظيمات ديال المجتمع المدني ديال المهاجرين، باش انه يلعبوا الدور ديال قوه اقتراحيه بجانب المجلس ديال الجهه في التعبئه ديال المهاجرين في جميع المجالات كما كنقول، علمي، ثقافي، رياضي، وكذلك الجانب الاستثماري. بحكم اننا في المغرب اللي هو موحد واخا الجهويه الموسعه، غادي يكون واحد النوع ديال التقارب بين الجهه ديال سوس ماسا والجهه ديال الجهه الشرقيه، بحكم ان عندهم تجارب اللي هي مختلفه ولكن متكامله. وغادي نحاولوا ندير واحد زياره ميدانيه لاحد البلدان اللي هو مالي، حددناها في لا ريجيون ديال كاي، الجهه ديال كاي اللي عندها واحد التجربه اللي هي رائده، لان وضعات الاطار ديال واحد الفضاء ديال التشاور حول الدور ديال المهاجرين، وبداو حاليا كيجنيو الثمار ديالها، لان المهاجرين ديالهم هما اللي فاعلين في المجال ديال التعاون اللامركزي، هما اللي كيدفعوا في الاتجاه ديال عقد اتفاقيات الاستثمار الى غير ذلك. دونك حتى حنا عندنا ما نتقاسموا معهم، ولكن نمشيو نشوفوا تجارب، وهذا غادي تدخل في الاطار ديال الدبلوماسيه اللامركزيه ديال اللي غادي تلعبها الجهه ديال الدبلوماسيه الموازيه اللي غتلعبها الجهه ديال الشرق، لان ما كاينش فقط الاشتغال على المهاجرين المغاربه، ولكن كاين كذلك الاشكال ديال ان
كنستقبلوا مهاجرين افارقه ويمكن يشكلوا واحد الرصيد ديال تقارب مع هذه البلدان الافريقيه ونطوروا العلاقات على المستوى السياسي ولكن كذلك اقتصادي وثقافي بحكم ان المغرب كيعتبر دائما دول جنوب الصحراء ان امتداد استراتيجي ثقافي تاريخي وعندنا تكامل والايمان ديال المغرب بالاهميه ديال الاتفاقيه والتعاون ديال جنوب. Je m'appelle Paola Chianca et je suis la représentante de l'ONG italienne CEFA qui est active ici au Maroc depuis 1998. Nous nous occupons entre autres des migrations et notamment des migrants de retour. Dans le cadre du projet Charaka, nous avons mené une action pilote dans la région de l'Oriental pour la mise en place des dispositifs d'accueil pour les migrants de retour qui font partie des catégories de vulnérables et les entrepreneurs qui désirent implanter une entreprise dans la région. Oui. Ça fait longtemps, vous avez dit que vous étiez ici au Maroc? Oui, nous travaillons ici depuis 1998 et nous nous occupons des migrants de retour depuis 2011. Nous avons notamment travaillé beaucoup avec les migrants victimes de la crise économique en Italie et qui souhaitaient de manière volontaire rentrer ici au Maroc. Et quel est le nombre de projets que vous avez réalisés dans ce cadre-là? Nous en sommes au 4e. Et on attend aussi de lancer 2 autres projets dans les mois qui suivent. Oui. Est-ce qu'il y a un pourcentage important de la femme parmi ces projets? Non, on est très désolé pour ça parce qu'on aurait vraiment aimé travailler avec des femmes, mais comme on s'est occupé surtout de la migration en Italie, nos bénéficiaires typiques c'est surtout des hommes. On a travaillé avec 4-5 femmes sur 150 bénéficiaires. Et l'âge de ces gens que vous avez travaillé avec? C'est très varié, ça peut aller d'une trentaine d'années jusqu'à 60 ans. Parce que on a travaillé tant avec les personnes qui étaient en Italie depuis une vingtaine d'années, tant avec les personnes qui avaient, disons, essayé leur parcours migratoire et qui se sont vite rendues compte que ça n'allait pas marcher. Alors, qu'est-ce que vous pensez du modèle marocain en matière des MRE? Je pense que c'est vraiment très innovant. Moi, depuis que je suis là, j'ai toujours été très impressionnée par le rôle que les MRE ont dans la société marocaine, même s'ils sont pas là, on sent leur présence et surtout, on est bien capable de valoriser leur contribution à la société et ça m'a toujours vraiment impressionnée.